قال لي إنه هو صار له سنين، صار له سنين بهالبلاد هاي، وأخذ عادة، تعود على شغلة، صارت عنده عادة ما يقدر يستغني عنها. قلت له إيه شو هي العادة؟ قال إنه أمارس الجنس مع الشباب. فطلب مني إنه أطلع معه على أوتيل، طلب مني إنه نطلع على الأوتيل.